احد المستخدمين لهذا الغساله بيحكي انا لسه جايب الغساله من مده قصيره وللاسف الملابس مش عم تطلع نظيفه. مرحبا، كيف الحال؟ اليوم بدنا نحكي عن غساله ال جي فوق الاوتوماتيك 10 كيلو. طبعا كالعاده السبب في طرح هذا الموضوع اخت فاضله راسلتني على الماسنجر وطلبت نعمل فيديو عن هاي الغساله وكان عندها كثير اسئله بخصوصها. وكالعاده ابو عريب ما بقصر معك ابدا. المطلوب منك تعمل لايك وتدعمنا بسبسكرايب وتفعل زر الجرس وتحضر الفيديو للاخر، الفيديو ما راح يكون طويل كالعاده. طبعا كما هي العادة المستخدم ببحث عن غسالة توفر له معدل نظافة مرتفع. وكالعادة أيضا ميزة كل المستخدمين اللي بيبحثوا عن التوفير إما في المسحوق وإما في الكهرباء والطاقة. وطبعا بنبحث عن إشي يعيش عمر طويل. طبعا هلا بدنا نكتب لكم رقم الموديل الذي لا داعي لقراءته لأنه طويل وما له أي معنى سوى إنه بيعبر عن منتجات ال جي لنفس الصنف. الآن راح نستعرض مزايا وعيوب وآراء بعض المستخدمين في هذه الغسالة. طبعا أنا بحب الفقرة هاي بسبب آراء المستخدمين في الغسالة أو المكيف أو الثلاجة. ليش؟ لأنه بهاي الفقرة بنحكي عن آراء المستخدمين، وأنا دائما بهمني بأي شيء بحكي فيه الفيدباك تاع المنتج أو الصنف، لأنه بيعبر عن رأي الناس اللي استخدمت هذا المنتج. طبعا بغض النظر عن صوت بائع البطاطا والبندورة اللي حاليا قاعد بيحكي برا، بس أنا ما عندي وقت كثير عشان أسجل الفيديو، إذا بدي أستنى لحد ما يروح معناته ما راح أسجل أي شيء. وأما الآن خلونا نحكي عن ميزات غسالة ال جي فوق الأوتوماتيك 10 كيلو. أول ميزة بدنا نحكي عنها تقنية التيربو. حلة الستانلس الخاصة تعمل بالاتجاه الصحيح اللي دائما تكون سايرة في الغسالة وتعمل في العكس مما يساعد على تنظيف الغسيل أكثر وأكثر. طبعا سمي بالتيربو بسبب سرعة الوصول إلى هذه النتيجة. واحدة من المزايا التي تختص فيها هذا النوع من الغسالات اللي هو توزيع رذاذ الماء في 6 اتجاهات لتصل بالتالي إلى جميع قطع الغسيل وتبللها أيضا. وأيضا تعمل هذه الخاصية على مزج المسحوق برذاذ الماء بشكل جيد جدا. بالتالي الملابس بتحصل على رذاذ الماء وبتحصل على المسحوق بكميات مناسبة مما يؤدي إلى تنظيف هذه القطعة تنظيف جيد. من مميزات هذه الغسالة التصميم الأنيق والعصري زي ما أنت شايف حاليا في الصورة. الغسالة تمتاز في هذا التصميم دونا عن غيرها، وهي أيضا مزودة بنظام ديجيتال تاتش للولوج إلى الغسالة ونظامها والعمل بها، بخلاف لونها الفضي الذي يتناغم مع كل مكونات عفش بيتك وبيتك بشكل عام. وأيضا تتميز ببرنامج خاص لتنظيف حوض الغسالة بدون ما تبذل منك أي جهد، بس عليك تضغط الكبسة وبالتالي راح تقوم بتنظيف نفسها تلقائيا. طبعا اصدقائي هذا البرنامج بينظف الحوض من الداخل ومن الخارج ايضا. طبعا اذا انت ما بتعرف فوائد التنظيف فانا راح احكي لك انك اذا انت ما نظفت الحوض باستمرار راح تولد روائح كريهه في الغسيل اللي انت بتغسله. ومن المميزات ايضا نظام الغسيل الذكي. طبعا نظام الغسيل الذكي يعمل بوجود حساسات ومستشعرات على كميه الملابس الموضوعه داخل حوض الغسيل، وبالتالي تحدد كميه الماء المناسبه وكميه المسحوق المناسبه ايضا لتنظيف الغسيل. وهيك صديقي بتحصل على افضل مستوى نظافه. طبعا هاي الشغلات كلها بتتميز فيها شركه ال جي تحديدا في موضوع الغسالات. واما الميزه الاخرى هي خاصيه كويك ووش، خاصيه الغسيل السريع. هاي الخاصيه بتفيدك انك انت ما بتحتاج لدوره غسيل كامله، بينما اذا انت ضغطت الكويك ووش راح تحصل على غسيل بشكل سريع جدا ما لا يتجاوز لعده دقائق، وراح يوفر عليك في الماء وفي الكهرباء وفي المسحوق ايضا. واما عن خاصيه النقع السريع فهي خاصيه بتستخدمها لما تكون الملابس عندك متسخه بشكل كامل. بالتالي الاساسات اللي ذكرناها سابقا راح تعطي المسحوق بالكميه المناسبه وراح تعطي المياه بالكميه المناسبه مما يجعلك تحصل على افضل نظافه. وعندك ميزه لطيفه شوي، خاصيه الغسيل المفضل. طبعا هي خاصيه الغسيل المفضل عباره عن طريقتك في الغسيل الشخصيه اللي انت بتفضلها، بحيث انك بتخزن مقدار المياه اللي حابب تستهلكها، مقدار الطاقة اللي حابب تستهلكه، مقدار المسحوق اللي حابب تستهلكها، وبتخزنها في ذاكرة الغسالة. بعد فترة راح تيجي تغسل راح تضغط على الزر وراح يرجع يعطيك الغسيل بطريقتك انت مش بطريقة الغسالة. في عندك طبعا ضغطة تأجيل الغسيل، اللي انت مثلا ممكن تجهز الغسيل بشكل عام بالحوض او الحلة وتضغط الضغطة هاي تخليه مثلا لثلاث ساعات أو 4 ساعات، مباشرة بعد مرور 4 ساعات راح يبلش في الغسيل لحاله. طبعا ما في حدا ما بيعرف خاصية قفل الأمان اللي هي مزودة فيها كل الأدوات الحديثة مشان تحمي الغسالة من أي متطفل ومن الأطفال بشكل عام. وأيضا في خاصية التجفيف بالهواء. هاي الخاصية طبعا مش للملابس، هاي الخاصية للحلة وما يسمى في الحوض، بحيث انك لما تضغطها راح تنشف الحله او الحوض عن طريق الهواء مشان ما تتكاثر فطريات ما يصير في روائح كريهه. واما فيما يخص الفلتر الذكي فالفلتر الذكي ضروري جدا للحمايه من البكتيريا والفطريات الموجوده في الملابس قبل عمليه الغسيل، من عمليه غسيل سابقه او من عمليه غسيل حاليه او مستقبليه. وهلا خلونا نحكي عن عيوب غساله
ال جي فوق اوتوماتيك 10 كيلو. كعادة منتجات شركة ال جي فهذه الغسالة ثمنها مرتفع نسبيا، يعني مكيف ال جي اغلى من غيره، غسالة ال جي اغلى من غيرها، اي شيء بيكون عليه شعار ال جي اغلى من غيره. هو طبعا بيعود بسبب الشهرة السوقية لهاي الشركة، اسم شهرتها السوقية يعادل مبلغ ضخم، فهي بالتالي بتستفيد من اسم الشهرة السوقية. فانت ممكن تلاقي نفس الغسالة او نفس المكيف او نفس الجهاز من شركة ثانية يكون بسعر اقل نسبيا. بخصوص ارتفاع سعر الغسالة، فالمستهلكين يا صديقي الصدوق يرون ان ارتفاع سعر الغسالة مناسب جدا لما تقدمه الغسالة من خدمات للمستهلك. والعيب الآخر هو أنه لا يوجد فيها خاصية البخار أو خاصية التجفيف. يعني هو بشكل عام انك انت كشخص تحب تنظف الغسيل بالبخار، في بعض الناس بيحبوا، بس ليس موجود في هذه الغسالة. حاليا بدنا نحكي عن آراء بعض المستخدمين في هذه الغسالة، ويلا نشوف. أحد المستخدمين لهذه الغسالة بيحكي أنا لسه جايب الغسالة من مدة قصيرة وللأسف الملابس مش عم تطلع نظيفة. اسمح لي صديقي أحكي لك إنه أنت في نقطة غافل عنها بتخلي الملابس ما تطلع نظيفة، لأنه الغسالة هاي صممت لتعطيك أفضل نظافة مقدور عليها. وفي بعض الآخر من المستخدمين بيحكوا بعد التجربة غسالة ال جي هي الأفضل من جميع الأنواع الأخرى من الغسالات الفوق الأوتوماتيك. وهناك أيضا من مدح برضه بالغسالة وحكى عنها أفضل الموجود وأفضل الممكن تحصله في السوق، ولكن عاب بشركة ال جي ارتفاع أسعار قطع غيار وصيانة الغسالة. وقال مستخدم آخر عن هذه الغسالة إنه أنا جبتها حديثا، ولكن هاي الغسالة بتقطع الملابس وبتوبر الملابس أيضا، وغسالة الفول أوتوماتيك أفضل منها بكثير. وتكررت نفس النقطة معنا للمرة الثالثة على التوالي، إنه الفوق أوتوماتيك ما بينظف كويس، وكمان مرة بيقطع الملابس، وكمان مرة بيوبر الملابس ومش عملي. وطبعا صديقي فيما يخص الأسعار فهو مختلف. في مصر ما يقارب 8000 جنيه، في الأردن ما يقارب 650 850 وما إلى ذلك، وأما في السعودية ما عندي معلومة للصدق. وهيك يا صديقي بنكون خلصنا الفيديو. لأي استفسار، لأي مساعدة، الكومنتات موجودة، وإذا حبيت تفتح على صندوق الوصف وتطلع اسم حسابي أو رابط الأكاونت تاعي وتبعت لي عليه رسالة ما عندي أي مشكلة. وأهلا وسهلا فيكم مع أبو قريب.